أهلا بيكم معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مرة تانية. هنا بنكمل الأسئلة. سؤال نمبر 26. A 24-year-old patient came to the patient with a 6-week history of fever, bloody diarrhea and weight loss. يعني شاب عنده 24 سنة جاي في الاوت بيشنت كلينيك، 6 أسابيع فيفر بلادي دايريا وويت لوس. كومباينيشن ده الحقيقة في السن ده دايما يعني كتير قوي مع فيفر بلادي دايريا وويت لوس في الميل في السن ده يمشي قوي مع احتمالات الكرونز ديزيز عامة. لكن لسه هنشوف. on examination he is clinically anemic. ده يمشي برضو مع الكرونز لأسباب عديدة. احنا عارفين الكرونز بيبقى تيرمينال إليايتس في افكت تيرمينال إليوم، فممكن يقلل البي 12 ابسوربشن ويعمل some forms of anemia، زائد البليدنج نفسه. البلادي دايريا دي ممكن تعمل ايرون ديفيشنسي انيميا في كذا ميكانيزم يعني. and has aphthous ulcer of the mouth. دي typical ماشي مع كرونز، aphthous ulcer في الماوس دي مشهوره قوي معاهم. and mild tenderness في الابدومين. الكرونز بيبقى ايه؟ ترانس ميورال انفلاميشن في الانتستين، بتبص تلاقي الابدومين ايه كلها لما تعملها اكزامينيشن بتلاقيها ايه؟ تندر. سيجمويدوسكوبي شوز ترانس ميورال انفلاميشن لسه بنتكلم عنها and non-caseating granulomas، وده اللي بيفرق دايما يقول لك الكرونز. فاكرين في الباثولوجي والتي بي ان التي بي كازياتنج جرانيلوما، دي نون كازياتنج جرانيلوما ترانس ميورال، واخده الثيكنس بتاع الايه؟ الانتستين كلها. ففي الهيستولوجي غير خالص. او الهيستوباثولوجي الالسرتيف كولايتس تبقى مور سوبرفيشال ايه السر، ده ترانس ميورال كله واخد اللايرز كلها بتاع الانتستين في الهيستوباثولوجي. في البايوبسي كان متاخده ايه؟ من الكولون والريكتوم اللي بينت الكلام ده تيبيكال بتاع كرونز. وات از ذا موست لايكلي دايجنوزس؟ هنا الحقيقه الحاله بتتكلم عن ايه؟ كرونز ديزيز، وهو جاي بصوره الحقيقه دهيت اللي هي الاريثيما نودوزا. دي بتحصل مع allergic reaction للستريبت لبعض الدراجز، ومع immune disorder زي الانفلاماتوري باول ديزيز. الاثنين ممكن يعملوا ايه؟ associated erythema nodosa. فوجودها الحقيقه في الكيس ده بيكونفيرم اكتر احتماليات ايه؟ الكرونز ايه ديزيز. 20-year-old woman was diagnosed gestational hypertension at 28 weeks of gestation. يعني واحدة عندها 28 سنة كانت diagnosed بأن عندها gestational hypertension في الأسبوع ال 28. She presents في الأسبوع ال 32 with pain في الأبدوين. يعني هي كان عندها هايبرتنشن وبعدين جالها بين في الابدومين، هي حامل. وفي الاكزامينيشن لقينا البلس 115، البلاد بريشر 100/60، يعني داخله في شوك، يعني تاكيكارديا وهايبوتنشن اهي. والهيموجلوبين 6. الله، ده في هيموريج جامد، في انيميا جامده، في حاجه ضخمه حاصله. يوترس كان بتاع 32-34 weeks of gestation, tonically contracted with absent fetal heart sounds. ده severe distress للفيتس او للبيبي، واليوترس تونيكالي كونتراكتد عليه. دي حاله تمشي مع ابرابشو بلاسينتا اللي هي في هيستوري اوف هايبرتنشن، ده مور كومن معاهم الابرابشو بلاسينتا. وفي نفس الوقت الابدومين ايه؟ تندر جامده جدا. اليوترس تونيكالي كونتراكتد، الفيتال ساوندز هارت ساوندز ابسنت يعني فيتال ديستريس، والست داخله في شوك واضح، تاكيكارديا اهو، والبلاد بريشر واطي يعني هايبوتنشن وانيميا. فواضح ان في ايه؟ some form of ايه؟ هيموريج حاصل مع التونيكالي كونتراكتد يوتراس مع الهايبرتنشن والستريس على البيبي. ده تيبيكال ابرابشو بلاسينتا. طيب تعالوا نشوف. بيقول لك في اكزامينشن ريفيلد نو بليدنج. طب انا تقريبا مشخصه ابرابشو بلاسينتا، لما ما الاقيش بليدنج احتمال ايه من دول؟ احتمال الرابعه ديت هي معذره الثالثه كونسيلد ابرابشو بلاسينتا. الابرابشو بلاسينتا في انواع منها، في اللي هو العاديه اللي هي فيها بليدنج واضح، وفي ساعات تبقى ايه؟ كونسيلد نو بليدنج، هنا هو مش واضح. فشايفين هنا هو وعدم وجود البليدنج مش معناها الغي احتمال ابرابشو بلاسينتا، بل هي ابرابشو بلاسينتا وكونسيلد يعني مستخبيه، البليدنج ايه؟ مش واضح فيها. فدي كان حاله انترستنج جدا انها حاله كونسيلد ابرابشو بلاسينتا تونيكالي كونتراكتد يوترس، بتنطق يعني الابسنت فيتال هارت ساوندز،
الشوك اللي داخله فيها، وعدم وجود بليدنج هو اللي يقول لي دي كونسيلد، ما هياش ريفيلد ابرابتو بلاسينتا زي الصوره الثانيه دهيت. تيبيكال الاعراض بتاعتها فاجينال بليدنج، وقلنا ما بي ابسنت في الكونسيلد دي، abdominal pain، back pain، uterine tenderness، tonically contracted uterus، دي abruptio placenta ممكن تبقى revealed او concealed، وبيحصل severe distress للجنين. All of the following will occur in renal failure except فكل ده ميتابوليك اسيدوزس طبعا، accumulation acid radical، هايبركاليميا ده من اشهر ما يمكن في الرينال فيلير، تلاقي البوتاسيوم عالي والسيرم كرياتينين بيعلى، هايبرتنشن تيبيكال مع الرينين انجيوتنسين ميكانيزم، ويزيد الرينين والانجيوتنسين والالدوست، ويحصل زياده في البلاد بريشر تيبيكال مع الرينال ديس اوردرز معظمها. فالرينال فيلير تيبيكالي معاها كل الحاجات دي، الاسيدوزس، هايبركاليميا، كرياتينين، لكن معهاش جوندس طبعا، فهو بيقول اكسبت كل الاعراض دي معاها ما عدا الجوندس. وانا جايب لكم هنا الحقيقه صوره اي سي جي في تول بيك تي ويفز اهي بتاعه هايبركاليميا في حاله رينال فيلير، كان حاله رينال فيلير، وادي التول بيك تي ويفز اللي موجوده في هايبر كاليميا. طيب هنا اهوت لو انا اشوف السؤال ده، واحدة عندها 40 سنة presents pregnant to the emergency department with a 2-hour history of severe lower quadrant pain. يعني هي واحدة عندها 40 سنة جاية بسيفير، باختصار كده lower quadrant pain. فده احتمال حاجه احتمالات كتيره، لور كوادرانت، ممكن ابندكس، ممكن في الاوفري، ممكن تيرمينال اليايتس، كل الاحتمالات دي قائمه اللور كوادرانت ده. The pain began suddenly، دي صفه مهمه قوي، السادن دي بتاعت حاجه مفاجاه حصل زي ما هنشوف، and has stayed constant since، وبقى يكون severe pain agonizing pain في في اللور كوادرانت، ماشي، اللور ليفت كوادرانت كمان، يعني ماهاش ابندكس، هنقول نبعد على التيرمال اليايتس وخلينا في الناحيه الشمال اللي هي سيفير لور ليفت كوادرانت بين. معذره كلمه ليفت ما كانتش واضحه هنا في الصوره عندي، كانت متغطيه فشفتها دلوقتي. ليفت لور كوادرانت بين، يبقى السكه الثانيه بقى احتمالات الاخرى اللي هي ممكن حاجه في الاوفري، ممكن حاجه في السيجمويد اريا، كل ده يديني ليفت لور كوادرانت بين هنا اهوت. دايفرتيكولايتس ممكن ده احتمال، كل الاحتمالات قائمه، ولكن انه الصادم بالمنظر ده دي مش بتاعه دايفرتيكولار ديزيز، دي حاجه المفاجاه دي تقول لي حاجه احتمال اوفري غالبا. اون اكزامينيشن هار بالس كان 85 بيت بير مينيت، عملنا اكزامينيشن البلس 85، البلاد بريشر 145 على 80 and her abdomen is diffusely tender without rebound، يعني في tenderness جامده جدا، وهي عندها severe pain في اللور left quadrant area، الابدومين diffusely tender، دي مش شكل الدايفرتيكولايتس و all of a sudden جايه or without rebound or guarding، يعني ما فيش peritonitis، ما هياش perforation في الجت او كده. On ultrasound the left ovary، بدأنا الكلام بقى الجد، is larger than the right، خلاص يعني هي واحدة بيجي لها acute onset of pain all of a sudden في اللور left area دي والليفت ovary larger، ده typical twist في الاوفري حصل بيمنع الفينس ريتيرن، يحصل congestion ويكبر قوي الاوفري وبعد شويه يضغط البريشر على الارتيريا سيستم، بيحصل اسكيميا وتنتهي بديساستر. البلاد فلو ديمينشت كمان في مع الالترا ساوند، لا البلاد فلو للاوفري ديمينش، معناها داخله في نيكروزس وبريتونايتس ومآسي. What is the next best step in the management of this patient? This is typical case of معذره typical case of torsion في الاوفري، حصلت فجأة، بيبقى فيه سيست او كده وتروح لفه، اللفه دي تروح فاعصه الاول الفينز، يحصل كونجيشن وتكبر قوي السيست، عشان كده الليفت اوفري كان لارجر ذان ذا رايت، وبعد شويه اللفه دي تضغط اكتر على الارتيريال سيستم، تقلل البلاد فلو، يحصل نيكروزس وتفتح البريتونيوم، تبقى مأساة. فهذه الحاله حاله acute torsion of ovary،
واللي هي البين اللي جاي sudden كده اهوت في اللحظه دي، ده مش diverticulitis، ده sudden pain، الاوفري كبير عن التاني، diminished blood flow، تورشن في الاوفري، ده ملوش حل غير emergency surgery. ودي حاله ايه؟ تورشن في الاوفري اهو، شايفين اهو، ها هنا اهوت الحجم عامل ازاي، associated with severe lower quadrant pain زي ما قلنا more common اثناء البريجننسي، ها بيبقى مع تحركات اليوترس والنمو ممكن تلف ويحصل ovarian torsion. Most common type during pregnancy is a corpus luteum cyst، وراحت ايه؟ لفه، يعني هو غالبا في سيست وتروح ايه؟ لفه بالبيديكل بتاعتها، وتبدا المأساة بتاعه التورشن في الاوفري. وده الحقيقه surgery is the only way to treat ovarian torsion، يعني هتعمل لها ايه دي؟ ما لهاش حل اخر غير ايه؟ عمليه ايه؟ جراحيه، عشان يرجع تاني ويتثبت في الايه؟ في وضع ما يقلل احتمالات التورشن. ده اذا اتلحق بقى ايه قبل ما يتشال الاوفر، يعني ده اذا في مرحله اذا اتلحق الموضوع يعني، لكن طبعا it can complicate seriously هذه الحاله. The patient son is asking you، يعني بيقول يعني ايه المفروض patient son is asking you about his father diagnosis، يعني انت كطبيب جه الابن بيقول لك حاله والدي ايه. معلش ارجو تاخدوا بالكم الاسئله هنا متاخده من نظم غربيه، فيمكن الكالتشر عندنا مختلفه. يعني احنا هنا الابن بيبقى مسؤوليه خلاص، ده بابا بقول له الحاله في لكن هنا اللي هو الرسمي نظمي زي ما بيقولوا، نظمي رسمي ولا مش عارف ايه، هنقولها دلوقتي which is most appropriate response. هو حاطط مجموعه responses انك discuss الفول details وتell him انه to take consent first من البيشنت، tell him about the diagnosis but not the full details، مدي كذا احتمال. شوفوا الاسئله هنا بقول متاخده تماما من الستايل التراديشنال طب في الغرب، وده بيقول حاجه انه هو tell him، هو ابنه كله that you have to take consent firstly from the patient، يعني لازم ياخد consent من العيان الاول. ويمكن دي حاجه يعني الاجابه هي دي الاجابه النموذجيه في الامتحان، وقد يكون هذا او هو ده فعلا اللي بيتعمل هنا في الغرب، ولكن بالنسبه لمصر قد يكون الكالتشر نظامها شويه مختلف عن كده. لكن في الطب هنا في الغرب التقليدي، انا رحت للدكتور بقول له عاوز اعرف حاله والدي، هيقول لي تيك كونسنت فيرست من العيان وبعد كده تعالى كلمني. فهو دي ايه النظام هنا يعني. فالامتحان لاوفر معمول في مصر والمصر، ولكن يعني دي هي ايه القواعد اللي هي العالميه، وزي ما قلنا بعض الكالتشرز ايه ممكن تختلف ايه في بعض الاشياء، لكن يعني طبيا you have to take consent قبل ما تعرف معلومات من الطبيب، لازم ابنه او قريبه او كده ياخد consent منه ان انا اخد معلومات من الطبيب عنك. ونلتقي مع الاسئله القادمه باذن الله.